انا حقيقة انا بنيه. ليش وصلنا لهالمرحله؟ إيه، انا قبل كان عمري 10 سنوات، كنت بالمظاهرات، كان قصتي ولاديه، بس طبيعي يصيحوا له رقيه وهاي قدام العالم. زين، بعدين؟ كانوا قبل يصيحوا لي رقيه وطلعت وطبيت، فاجى علي واحد. يعني انت كلها تعرفك انت بنيه بالناصريه؟ كلها. اي. فاجى علي واحد. اقاطعك، فيديوهات عندك هواي منتشرة انت رقيه ورقية عادي، يعني انا ادريك ما تضوج من هالموضوع، واحنا كنا ندري ان انت بنيه. بس انت اتذكر حتى اول ما عرفتك قلت لي لا تقول انه انا كنت تدري بنيه، بس لا تقول. اريد نعرف هاي القصه، انا اعرفها بس هم يريدون يعرفون. اجى ولد صديقي رأسة قال لي لقيت طشة جديدة ببرنامج ما ندري كانوا يسمونه، فقال انت سوي روحك ولد واسمك عباس. وهو يسوي روحه بنيه؟ هو ما دخل، بس انا صورت. فورا فترة شفت انه اسمي انتشر وعالم قامت تعرفني واي كلش. يعني اللي افهم من يمك انه صديقك هو صاحب الفكره، ما اذكر اسمه، انا اعرفه. لا لا. ما راح نذكر اسمه. فهو صاحب الفكرة على مود مشاهدات، وانتم كنتوا اطفال، يعني عمرك 10 سنين، وهو اللي عرفته هو من صغير. يعني اكبر منك. 12 سنة. اي، يعني اصغر، كان اكبر منك بسنتين يعني. فانتوا اتفقتوا على تطلعون طشه كله على مود الشهره، يعني انتم تسرون هيك غير. يوم كنا صغار ما نفتهم. زين، ورا شنو صار؟ وراها شفت اسمي معروف، انه انا عرفت. انتشرت فيديوهاتك كلش هواي بالمظاهرات. كلش هواي انتشرت فيديوهاتي، عالم عرفتني، okay، بس تندمت لان عالم عرفتني باسم ولد.